فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف، بعد الحساب ينتظرنا مصير من اثنين، إما الجنة وإما النار، وحولهما تدور أسئلة كثيرة. بداية، هل يستقيم الإيمان دون الاعتقاد في الجنة والنار؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. لا يستقيم الإيمان ولا يكتمل إلا بالإيمان بالجنة والنار لورودهما في القرآن الكريم وفي السنة النبوية. ولعلم حضرتك الجنة ذكرت في القرآن تقريبا 137 مرة، جهنم أو كذا 77 مرة. فإذا هي من أصول الاعتقاد عند أهل السنة. والذي ينكر الجنة والنار ليس مسلما، وهو خارج من ملة الإسلام تماما، لأنها من لوازم الإيمان باليوم الآخر. احنا قلنا اليوم الآخر في الأول أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. مش اليوم الآخر أنك أنت تؤمن في يوم بس، لا، اليوم الآخر بتفاصيله التي وردت في القرآن، ومنها دخول أهل الجنة الجنة ودخول أهل النار النار، وأن هناك دارا أخيرة تسمى بالجنة ودارا أخيرة تسمى بجهنم أو بالنار، نعوذ بالله منها ومن أهلها. آمين. فمن هنا وجب الإيمان، أو يعني نشير إلى أن الإيمان بالجنة والنار معا عمود أو ركن من أركان الإيمان باليوم الآخر، الذي هو الآخر بدوره يشكل الثلث أو قريبا من الثلث في أركان الإيمان بشكل عام. ما حكمة وجود الجنة والنار بعد الحساب يا مولانا؟ ليه في النهاية في جنة ونار؟ لأن الله سبحانه وتعالى اسمه العدل واسمه الحق. خلق الإنس والجن ليبلوهم ويكلفهم في هذه الدنيا، يختبرهم. نعم، ليس يختبر، يكلفهم بتكاليف، ثم بعد ذلك تكون هناك الجزاء، لأنها دار الجزاء. لا يصح أن يكون هناك عمل تكلف شخص بعمل دون جزاء، أو تترك شخص يعبث ودون جزاء. فلا بد من الجزاء. خلقنا ورزقنا عقلا ورزقنا إرادة كاملة ومحررة، وبين لنا الطريق الصحيح من الطريق الفاسد، وقلنا هناك الملائكة وهناك الشياطين وعليك أن تحترس. فبعد ذلك ليس من الحكمة أن يموت الإنسان ويترك هكذا. وإلا لو لم يكن هناك جزاء في الدار الآخرة لكانت الدنيا غابة مشروعة، تفعل فيها ما تشاء وتؤذي فيها من تشاء وتقتل من تشاء، ثم يأتي الموت كما قالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا. فلا بد من افتراض الجنة والنار، لأن كل ما ذكرناه من وقائع وأحداث يوم القيامة قبل الجنة والنار هذه كلها ممهدات لنتيجة أخيرة، هي إما الجنة أو النار. والله ما بعد الدنيا من دار إلا الجنة أو النار. فدي ممهدات لدخول الجنة. فكأن الجنة والنار هي الغاية والهدف من كل أبحاث ما يتعلق بالبعث واليوم الآخر. الإنسان الحضارة الأخيرة اللي احنا فيها دي ليس موجها من قبل عليم خبير بأين الخير وأين الشر، وبالتالي أنظر إلى ما يعانيه الناس أو ما تعانيه الدول، ما يعانيه البشر للأسف الشديد، يعانيه الفقراء والبؤساء بسبب طغيان هؤلاء الذين يعتقدون مثل هذا المذهب. أنا علي أن أفعل. طب وأين الخير؟ هل الخير هو الرأسمالية؟ هل الخير هي الاشتراكية والشيوعية وهما متناقضان؟ هل كل منهما خير وكيف يجتمع النقيضان؟ إنما لابد أن يكون عندك ميزان توزن به الرأسمالية فتطلع خطأ في أمور وصواب في أمور، تزن به الاشتراك وهكذا. أين هذا الميزان؟ هو ميزان السماء، دي عدالة السماء. والإنسان بدون هدي السماء هو في ضلال مبين. نحن لا نتحدث، ليس هذا وعظا، وإنما أنا لست واعظا أو لم أشرف، هذا شرف، لكن أنا معلم
يعني وظيفتي الطباشيرة والسبورة، وكان أمنيتي دائما أن ألقى الله وأنا أشرح درس. يعني أنا أضرب أمثلة بواقع نعيشه فعلا، واقع حي. العالم الغربي يرى أن الخير في أن تضرب سوريا، والعالم الشرقي يرى أن الخير في أن تبقى سوريا هكذا، والضحية في هذه المفاهيم المغلوطة هو الشعب السوري وسوريا والعالم العربي أجمع. ده مثال الواقع الآن. إنما لو الناس دول عارفين في عقاب وفي جنة وفي نار وفي حلال وفي حرام، عمره ما كان يعني عمره ما كان هذا الرهق والتدخل في لقمة عيشنا كان هيحصل. وعلى غرار هذا المثل وهذا النموذج هناك ملايين الأمثلة منذ بدء البشرية، التاريخ المعاصر كله كده. اللي اختلفنا فيها في مفهوم الخير. في مفهوم الخير. وترك الأمر للفلاسفة، وترك الأمر للمفكرين وللأدباء ما ازددنا إلا ضلالا وعذابا وشقاء. مرة أخرى ليس هذا الكلام وعظا، وإنما هو يعني تأملا. وأنا على استعداد لأن أتلقى ما ينقد هذا التأمل أو يهدمه. نبدأ بالحديث عن الجنة مولانا. كيف تبدو الجنة؟ وما هي الأدلة السمعية والنقلية عليها؟ لا طبعا، ما احنا قلنا لحضرتك يعني أن ورد ذكرها في القرآن 137، فهذه عندك 137 دليل، وكذلك عن النار عندك 77 دليل عن النار. إنما وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، وفي أعدت للمتقين، وفي أعدت للكافرين، وفي وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. هذه كلها. لكن لو أردت أن نعرف ما هي أهم النقاط التي يجب على المسلم أن يعني يحيط بها علم بشكل عام، هي يعني 3 مسائل. هل النار والجنة مخلوقتان الآن، يعني هم الآن موجودتان، أو تنتظر أو سكانها، وتنتظر وتتزين وتتعدل وكذا وكذا، انتظارا بما يفيده القرآن. أعدت للمتقين، لأن الإعداد هو إعداد مسبق، فرع الوجود. ما لم يعني يكن الشيء موجود، أنت هتعد إيه؟ ما هو بتعد شيء أمامك أنت. يعني لو هنقول مثلا هنعد المسرح، والمسرح موجود والخشب موجود، ويعني أو سنعد القاعة موجودة، الكراسي فيها موجودة، وهكذا. فالإعداد كما قالوا يعني لا يعد المعدوم، يعني لا تستطيع أن تعد شيئا معدوما. فمما يدل على أن النار والجنة والنار مخلوقتان وموجودتان الآن. في مقابل المعتزلة أيضا قالوا احنا نؤمن بالجنة والنار، ولكن تخلقان يوم القيامة، يعني بعد ما يتم الحساب ربنا يخلقهم لاستقبال كل دار من هذين الدارين لاستقبال أهلها. هذه نقطة. لكن يعني الرد على المعتزلة هو أن الآيات الأحاديث كلها تشير وتقول إن الجنة والنار مخلوقتان الآن، وأن النبي صلى الله عليه وسلم عندها سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى في المعراج. إذن رؤيت، لا يرى المعدوم. لو كانت لم تخلق الآن، يعني النبي عليه الصلاة والسلام رأى الجنة. طبعا رأى الجنة. ثم قصة آدم، هم طيب تعملوا إيه يا معتزلة في قصة آدم وأنه نزل من الجنة؟ يقول لك لا، دي جنة كانت بستان حصلت فيها هذه الواقعة أو هذه القصة. لكن السؤال، هل لو المعتزلة اعتقدوا أن الجنة حق وأن النار حق وأنهما ستخلقان فيما بعد، هل يكفرون؟ لا، لم يكفروا، لأنهم آمنوا بها، وإنما يعني اختلفوا حول التفسير. هل هو الآن؟ فهذه مسائل ليست مسائل إيمان، وإنما مسائل لا تخل بالمبدأ العقائدي إطلاقا، وإنما يعني تتعلق بأشهر القضايا العلمية في هذا الموضوع. لكن شكل الجنة يا مولانا،
كما ورد في القرآن الكريم. هل هذه الصور هي صور معنوية مجردة أم صور حسية؟ احنا هنيجي في كده. أولا هي طبعا لا توصف، ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. هذه هي القضية الأولى، قضية أن الجنة والنار الآن مخلوقتان بالفعل، وعليه جمهور أهل السنة. المسألة الثانية اللي هي نعيم الجنة وعذاب النار، هل هو نعيم حسي؟ يعني هناك جسد كما كان في الدنيا ويتلذذ بهذا النعيم، وهناك نعوذ بالله جسد آخر يصلى هذا العذاب، أو أن المسألة هي أرواح تعذب وتنعم وليست أجساد. الذين قالوا إن الأجساد تفنى في القبور وإنما البعث للأرواح فقط مضطرون هنا أن يقولوا إن النعيم للأرواح، لأن خلاص هم حكموا أن الأجساد انتهت في القبور مش هتطلع، خلاص تفتتت أو عدمت، حتى يقولون أنها عدمت. فالمعدوم عندهم لا يعاد. ومش عايز أدخل في قصة فلسفية كبيرة. الفلاسفة يقولون أن الأجساد تعدم والمعدوم لا يعاد، لهم استدلالات، والأشاعرة أبطلوا هذه الاستدلالات. لكن المذاهب بشكل عام، الفلاسفة يقولون أن الأجسام لا تعاد وإنما تعاد الأرواح. ومن هنا يقولون إن ما ورد من أخبار القرآن الكريم وأخبار السنة الصحيحة في هذا الموضوع من أن هناك عذاب ظاهره الحس، لأن في مثلا وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية شديدة الغليان ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق. كل دي حسيات. طب تعملوا إيه يا فلاسفة؟ القرآن مليء وأن في أنهار من لبن وأنهار من خمر ولذة للشاربين. يعني يعترض على الفلاسفة الذين يقولون أن النعيم معنوي وروحي وليس حسيا وليس ماديا، وكذلك العذاب. منهم ابن سينا أعتقد. الفلاسفة بقى طبعا في ابن سينا والفارابي ومجموعة يعني لأنهم هم انطلقوا من قاعدة عقلية عندهم، مش قاعدة عقلية تشترك فيها وشوف يعني الفلاسفة يضلون. هو قال المعدوم لا يعاد، فمضطر أنه يحمل القاعدة بتاعته دي. المعدوم لا يعاد، إذن ترتب عليها أن الأجسام تفنى ولا تعود لأنها معدومة، ثم ترتب عليها أن الحشر يكون للأرواح فقط وليس للأجسام، ثم ترتب بعد ذلك أن ما ورد من نعيم حسي وعذاب حسي يجب تأويله. نأوله إزاي؟ بيقول أن الله سبحانه وتعالى أن نعيم الجنة كما ورد لا يوصف وعذاب النار لا يوصف، فأراد الله سبحانه وتعالى أن يقربه لعباده الطائعين وأيضا لعباده المتمردين، فمثله لهم بشيء يدركونه. حتى قال ابن سينا يعني إذا سألت مثلا، إذا سألك طفلك عن لذة العلم له لذة، وهو دون يعني لم يبدأ القراءة ولم يبدأ الكتابة وكذا وكذا، فتقول له إنه يشبه طعم السكر حين تأكل السكر. هو مهما قلت له أو حاولت أن تصور له لذة العلم، هو بأجهزته دي مش هيستوعب، لن يتصورها على الإطلاق. إنما تصورها له في شيء هو قمة اللذة عنده، يناسبه بما يناسب فكره، بما يناسب. ده تأويل لكن هل يكفر الفلاسفة؟ لا، اجتهدوا يعني، طبعا هو اجتهاد. أما أهل السنة فردوا لهم وقالوا هذا العذاب حسي مادي، لأن الأجسام عند أهل السنة أعيدت كما بدأنا أول خلق نعيده. فقالوا إحنا ظاهر الآيات يقول بل ينص على، وقلنا بل قادرين على أن نسوي بنانه، يعني هذه التجاعيد ستعود. فإذن الإنسان في الجنة كما كان في الدنيا، والإنسان في النار كما كان في الدنيا. والأسماء المذكورة، الأنهار، الجنة، الحور العين، كل هذه لذائذ
حسية مادية، موجودة على هذا النحو على هذا النحو، ولكن الفرق بينها وبين مثيلاتها في الدنيا لا يوصف، لا يوصف أبدا. يعني حتى قالوا ليس في الجنة مما في الدنيا إلا الأسماء فقط، أما المسميات فلا شبه، على نحو مختلف. لا ما يجيش حد يقول أنا ما بحبش النهر، لا يمتعني النظر إلى النهر، لأن نهر الجنة مختلف. طبعا نهر الجنة مختلف، ويعني بينزع فيها كل شيء قبيح، وينزع فيها الأضغان والأحقاد وكل هذا يعني ينزع. فطبعا حتى يرجعون إلى سن واحد وإلى شباب ومرض مكحولون في سن 33 أو في سن 30. تبقى مسألة أخيرة يمكن لا يتطرق إليها كثيرا، وهي ما يسمى بدوام الجنة والنار. اتفق الجميع على أن الجنة دائمة ونعيمها دائم وباق إلى أبد الآبدين، إلى أبد الآبدين، خالدين فيها أبدا، ولا يتصور فيها نهاية. إجماع مطلق وتام على أن الجنة تبقى وأن نعيمها باق. حتى أن هنا قال الشاعر: ألا كل شيء ما خلا الله باطل وكل نعيم لا محالة زائل. النبي صلى الله عليه وسلم قال: إلا نعيم الجنة، ده لا يزول. طيب بالنسبة لجهنم فيه بعض الآراء، حقيقة ليست آراء يعني الجمهور، لكن آراء كبار أيضا. يعني كفى أن أقول لك هو من رأي ابن تيمية وبعده ابن القيم، وقبلهما رأي محي الدين بن عربي. سبق ابن تيمية وسبق ابن القيم بما قاله محي الدين بن عربي في كتابه الفتوحات من أن النار ستفنى، بمعنى أنه بعد أن يخرج منها يعني من استحق العقوبة المؤقتة، ويبقى الكافرون والملحدون، وتستمر فترة إلى أن يعني العقوبة تساوي الذنب، تساوي الذنب، لأنهم قالوا لا يوجد ذنب يستحق عقوبة أبدية مهما كان، حتى الشرك بالله. أمال في آيات كثيرة في القرآن خالدين فيها أبدا. بالضبط، خالدين فيها يعني هم موجودين فيها ما دامت فيها. ما دامت هي. خلود يرتبط ببقاء النار. ببقاء. طب إيه اللي حيحدث؟ قالوا إن الله سبحانه وتعالى حينئذ سيقول لها كوني ترابا أو كوني فناء، وينتهي. ويروحوا فين اللي كانوا فيها؟ ما خلاص يفنوا معها. يا إلهي. يفنوا معها. كلمة أخيرة في هذا الموضوع، أن إحنا لا نقول هذا الكلام أقولون أنتم بتخوف الناس لا، إحنا ننبه الناس إلى مسؤوليتها في الحياة الدنيا، لأن هذه الحياة ليست فوضى وليست عبثا، وإنما هي مزرعة، والحصاد يوم القيامة. مبدأ الثواب والعقاب. مبدأ الثواب والعقاب. ومبدأ الثواب والعقاب الإنسان والدنيا كلها تعيش عليه، حتى الأمم التي لا تؤمن بالله لديها مبدأ الثواب والعقاب، حتى لأن ده الحكمة. فالله سبحانه وتعالى ليس بمعقول أن يكون أقل ممن خلقه حكمة في أنه يعني ينشئ دنيا وينشئ خلقا ويكلف بأعمال، ثم بعد ذلك حين مثلا ينذرهم أو حين يذكرهم بالمصير يقال لا، أنتم ناس تدعون إلى وتقيدون الإنسان وترعبون الإنسان. طبعا هذا كله يعني ثرثرة وعبث. إذا كنا نرعب الإنسان فأنت أيضا ترعب الإنسان حينما تقول له إذا فعلت كذا هتاخد 25 سنة في السجن، أو إذا فعلت كذا عندك عقوبة الإعدام، أو إذا فعلت كذا سأصادر أموالك. يعني نلغي الجنة والنار، يبقى نلغي القانون في الحياة في الدنيا، ويبقى الدنيا غابة. بالضبط. فكما تفعل أنت على مستواك الصغير، دي ازدواجية أنت هتسجن. أنت اللي بتنادي بالحرية، وممنوع أن تخوف الإنسان، ممنوع أيضا أن تخوف الإنسان بالسجن، بالإعدام، بمصادرة الأموال، بالسجن على ذمة بالغرامات، على ذمة القضية، لما تأخذ راحتك وبعدين تسأل عليه. كل هذا ممنوع. فإذا كان أنت ترى أنه من أجل إقامة العدل والحق في الدنيا صغيرة ومحدودة، لما تعترض على الله أو علينا المؤمنين بالله حينما نذكر بهذا الأمر؟ هذا هو تقريبا كل ما يمكن أن نقدمه للمسلم في باب العقائد، وبذلك ينتهي باب العقيدة من الكتاب يعني الذي
نعم. كتبته منذ نعم. فترة. نعم. ويبقى بعد ذلك قسم العبادة، ثم قسم والشرائع الشريعة، والأخلاق. ثم قسم الأخلاق. فضيلة الإمام، بعد كل هذا الحديث المعمق والمفصل في الأيام 30 الماضية عن أهم وأبرز مقاومات الإسلام وهو العقائد، بماذا تنصحنا لكي نضمن سلامة العقيدة في قلوبنا؟ إذا كان لي من نصيحة، أو يعني أنا في مقام الذي ينصح أبناءه أو إخوته وأخواته وأبنائه وبناته، أمران. الأمر الأول أن يأخذوا العقائد من العلماء، وأضع تحت كلمة العلماء أكثر من خط، العلماء الذين أفنوا أعمارهم في دراسات الإسلام، في دراسة الإسلام، وألا يأخذوها عن أشباه العلماء ممن جيء بهم وألبسوا المسوح وانطلقوا. أحذر هؤلاء عندهم أغذية مسمومة، وأحذر المسلمين من الاستماع إليه. عليك أن تعرف أولا من الذي تستمع إليه، وهل هو متخصص فيما درس، ولا أنه هو رجل أعطي كاسيت وأعطي كتاب وقيل له انطلق لتزعم أنك ستعيد الإسلام إلى أيامه الأولى. النصيحة الثانية، أنا معجب كثيرا بكتابين، كتاب للشيخ العلامة المجتهد رحمه الله، شيخنا شيخ الأزهر الأسبق الشيخ محمود شلتوت، هذا رجل حجة ومجتهد، له كتاب اسمه الإسلام عقيدة وشريعة. أتمنى لو أن هذا الكتاب موجود في كل بيت مسلم ويقرأ فيه الأولاد والبنات والأب والأم. أيضا كتاب آخر هو لشيخنا الشيخ محمد الغزالي، وقد عشت معه فترة طويلة، عشت معه عاما كاملا إلى جواره. هذا الكتاب اسمه عقيدة المسلم للشيخ محمد الغزالي. هذان الكتابان أوصي بقراءتهما، وإن أمكن أن يحفظا عن ظهر قلب يكون أفضل. هذا هو ما أقوله. فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف، شكرا جزيلا لك، وكل عام وأنت بخير. شكرا، كل عام وأنت طيب إن شاء الله.